جيتي في بالي امبارح وتمنيتك معايا، جيتي في بالي امبارح وتمنيتك حدايا، طول الليل وانا سهران نفكر غير فيك، طول الليل وانا سهران نفكر غير فيك. جيتي في بالي امبارح وتمنيتك معايا، جيتي في بالي امبارح وتمنيتك حدايا، طول الليل وانا سهران نفكر غير فيك، طول الليل وانا سهران نفكر غير فيك. ما عندي كلام يوصف شوقي ليك واحساسي، صعيب نعيش الا بيك يا اغلى ناسي. ما عندي كلام يوصف شوقي ليك واحساسي، صعيب نعيش الا بيك يا اغلى ناسي. حبي لك ما عنده حدود وما عنده نهاية، حبي لك ما عنده حدود وما عنده نهاية. جيت في بالي امبارح وتمنيتك معايا، جيت في بالي امبارح وتمنيتك حدايا، طول الليل وانا سهران سهران غير فيك، طول الليل وانا سهران غير فيك. الله يخلي البعيد يقرب، في غيابك راني عايش معذب. الله خلي البعيد يقرب، في غيابك راني عايش معذب. الله جرحي ما ينفع طبيب، انت يا دوايا، علاجي مني تكون قريب ماشي بعيد عليا. Bonsoir, bonsoir à toutes et à tous. Azul fellawen مرة ثالثة. Alors, pour cette dernière vidéo, on va parler un petit peu de ce qui se passait aujourd'hui en Algérie. Il y a eu certaines manifestations, par exemple à Annaba où s'est déroulé le jugement d'une personne qui a été incarcéré parce que c'est un militant du Hirak, il a été incarcéré. Aujourd'hui, il a été libéré. Alors, il y a eu des dizaines de gens qui sont venus manifester leur joie et encore marcher dans la rue comme ça sans autorisation. Alors, donc, on n'a pas fini avec ces manifestations. À chaque fois, des gens sortent comme ça. Et après, ce sont les services de sécurité qui parfois interviennent et mettent des gens en prison. Ça ne va pas finir. D'un côté, nous avons les gens qui ne veulent pas appliquer les lois de la République. Et d'un autre, il y a un gouvernement qui n'arrive pas à gérer le pays. Pourtant, c'est simple, c'est facile. Ce pouvoir en place, normalement, s'il n'est pas capable de diriger le pays, il n'a qu'à déposer sa démission, c'est tout. Si vous n'êtes pas, hein, je parle aussi du wali de Annaba, aujourd'hui, normalement, tu seras démis de tes fonctions. Voilà. Parce que laisser des gens sortir comme ça, sans prévoir les services de sécurité au niveau du tribunal où il y a eu plusieurs, comme on appelle, à manifester devant le tribunal, vous n'avez rien fait, monsieur le Wali, hein, je vous êtes pas monsieur le Wali, moi je vous dis monsieur le Wali, vous devez partir normalement. Si j'étais chef du gouvernement, aujourd'hui, vous et le chef de sûreté de wilaya, eh bien, vous dégagez. Alors, et idem, hein, idem pour les autres villes où se déroulent des manifestations. Il y a certains qui appellent à manifester, #JeSors et je n'ai pas peur. Eh bien, si vous sortez et vous n'avez pas peur, s'il y a un gouvernement qui fait son travail, eh ben, vous serez arrêté et mis en prison parce que vous avez violé les lois de la République. Voilà. Les manifestations, oui, c'est un, comment dirais-je, ce n'est pas interdit, mais il faudrait faire les démarches comme font les Algériens qui sont en Europe. Avant de manifester, ils demandent l'autorisation. Si vous demandez l'autorisation et vous l'obtenez, eh ben vous manifestez. Si vous n'avez pas d'autorisation, vous manifestez pas, vous sortez pas dans la rue. Si vous sortez dans la rue, comment dire, vous avez violé les lois et là, donc, et là, vous risquez d'aller en prison. Pour nos amis qui parlent le langage uniquement algérien, حبيت نقول لكم باللي اليوم كانت واحد الناس خرجوا في عنابه ظهروا خطره طلقوا سراح واحد السيد كا خرجوه من الحبس وداروا له drapeau فوق ظهره مسكين ويمشي ما على بالهمش باللي هو هذا السيد هذا بعد لو كان يتبعوا القانون غدوه بعد يجيبوه. انت راك طلقوك من الحبس في القضيه هذه اللي داوك عليها ومن بعد خرجت ورحت جبت غاشي والغاشي هذا مشيتو في الزقاق وبلا شي autorisation. Donc على بالكم باللي هذا الخروج للشارع بدون تسريح فيها الحبس فيها من ست شهور وطلع le code pénal ما شفتوش قداش يقول, mais normalement c'est 6 mois jusqu'à ما عرفتش قداه, il faudrait voir le code pénal. Normalement انت بعد هذا السيد هذا اللي خرج احنا ما نتمناو الحبس حتى الواحد, mais كيفاش اي بشر يجي داخل خارج كما قال واحد ي manifester في الطريق يا منا الشعب ما يحترمش كيف اسمه القوانين الجمهوريه ويا منا الحكومه الاعضاء تاع الحكومه ضعاف. انا لو كون جيت اليوم في بلاصه كيف اسمه جراد رئيس الحكومه لو كان جيت منه غدوه نقيل الوالي نتاع عنابه ونقول له روح تربح على روحك. سمعنا شويه خلونا شويه سي سعد المجرد اسمح لي شويه كي نكمل نغني على روحك. Alors normalement الوالي نتاع عنابه نقول له روح ترتاح روح ترتاح parce que normalement على بالك بلي راح الناس مدوا un mot d'ordre باش يخرجوا اليوم كنت انت تاخذ الاحتياطات نتاعك وتجيب les CRS يدرقوا وراء كيفاش اسمه في كاش بلاصه تما وكي الناس تقعد ثم قدام ال tribunal كي يشوفوا الناس bon normalement يخشوا الا الناس تاع la famille تاع الطفل هذا ما يخشوش الناس اللي كامل المحكمه اللي قدام المحكمه لازم ي disperser وهم يروحوا parce que داروا rassemblement ما عندهمش حق يجيو قدام المحكمه وكي داروا مشاو في الطريق normalement القوات الامن تتفرقهم ب les gaz lacrymogènes وبالماء ويروحوا باش اخرى ما عادش يخرجوا بلا شي. هذه الحكومه ما دارتهاش parce que الحكومه ضعيفه ولا داروها بالعاني ولا quelque chose se prépare en Algérie. انا يبان لي بلي quelque chose se prépare parce que c'est pas normal. لو كان هذه داروها في كانش même في تونس même في تونس كانوا les manifestations مازالوا mais قوات الامن ديما راهي في عقابهم كاين des arrestations كاين partout. الناس هذو لازمهم يتعاقبوا لازمهم يعقبوا العداله parce que كيما قال واحد manifester لازم تجيب تسريح ماهوش اروح برك وخرج للشارع. هذه الاولى. كاين ناس ثاني حبيت نزيد قبيل كاين الناس داروا des commentaires ويحكيو على واش يقولوا وحده كتبت قالت لهم هاكم تشوفوا سيدي الرجال في الحبس والنزار طلقوه. يعني انا كتبت لها قلت لها ويعني d'après نتيا نزار واش دار؟ ما ردتش عليا. عندك واحد في بلاصتها شاطر يرد عليا قال لي يدو ملطخه بالدم النزار. ايه هذاك هو عندك الحق ما غلطش. نزار علاش ما قتلش؟ علاش ما قتلش؟ بصح اذا حبيت تقول باللي مد الاوامر باش قتلو, oui, c'est vrai. انا نقول لك باللي عندك الحق الشيء اللي قلتو نزار يديه لطخين من الدم mais ما قتلش mais خطاش مد الاوامر باش يقتلوا صحابك الارهابيين. هذه راني معاك هذه oui صحابك الارهابيين. نزار مد الامر باش خاطرش الناس الذباحين يذبحوا الاولاد. وذبحوا النساء واغتصبوا النساء باسم الاسلام، هذوك تنجم t'accuser نزار باللي راهو يديه ملطخين بالدم. لاشتا هو général، هو ما هبطش، ما طلعش للجبل باش يقتل ولا راح يقتل. هو général، هو يمد الاوامر، والناس اللي قتلت اللي نحييهم انايا، حنا ضد القتيل على كل حال، mais الجيش الوطني الشعبي اللي نحييه من المنبر هذا، تحيه اليكم ايها الابطال، الجيش اللي ما خلاوش الجزائر تولي افغانستان. OK، هذا هو النزار. كيف كيف الجنرالات الاخرين اللي الناس، que ce soit توفيق مدين، محمد مدين، ولا محمد العماري ربي يرحمه، هادو كل كما قال واحد، ناس خدموا خدمتهم ويعطيهم الصحة وقدروا باش يحكموا الجزائر، باش ما ينحيوها من يدين الذباحين اللي كانوا باش يوليونا يرجعونا الجزائر افغانستان، واللي ذبحوا ناس وقتلوا ناس. هذو ما هم الا ابطال، وماهوش واحد كيما انت اللي ما على بالكش، peut-être انت كنت انت معاهم في الجبل terroriste، على هذاك راك تقول لهم اليوم راهم ارهابيين. mais كيفاش انت اللي ارهابي ولا هو الارهابيين؟ شكون الارهابي؟ انت. شكون اللي ذبح الناس؟ انتوما راح تغلطوا الناس ولا كما قال واحد، ضربني بكا وسبقني وشكا. انتوما رحتوا ذبحتوا الناس وقتلتوا الناس، ومن بعد الامن دخل، يسموا هما الارهابيين. هذه هي التعليق نتاعكم. ما تنجموش تغلطوا الناس. Maintenant c'est fini, vous le truc là, la fameuse phrase «qui tue qui» elle n'est plus d'actualité, c'est fini. من يقتل من؟ الناس كل راحت من نهار كي ضربوا البنتاغون ها وضربوا les trois اسمه تاع البنتاغون، من تما les Américains فهموا بلي الجزائر عندها الحق، وبلي الجزائر كي كنا نعيطوا لهم ونقول لهم au secours، واحد ما جا عاونا، لا هما لا فرنسا لا الانجليز لا واحد. تغلبنا على الارهاب وحدنا، d'accord؟ Donc الناس اللي راهم يسبوا في الجيش وراهم يحبوا اصحاب دوله مدنيه ماشي عسكريه، حتى حنا ثاني نجموا نقول لهم بلي c'est vrai، صح، دوله مدنيه ماشي عسكريه، بصح كي تنحيو لنا بني عمكم نتاع كيف اسمهم، نتاع هادو les islamistes اللي راهم قاعدين يمانيفيستيو في كل حراك، وهما 80% نتاع الحراك، كي هاد les islamistes هادو يخرجوا من كيف اسمه من الساحه السياسيه، ها اك الساعه احنا ثاني نحبوها تكون مدنيه. اك الساعه يجيو الناس vrai، c'est vraiment، بصح باش تخلي، سامحوا لي، باش تخليو لنا الذباحين نتاعكم، ها خاطركم انتم على بالكم باللي غدوه الصباح لو كان يكون فيها انتخابات، واني قلتها البارح، لو كان يكونوا فيها انتخابات على بالنا باللي الذباحين هما اللي حيخرجوا الاولين، خاطرش الجزائريين مساكن مراض بالاسلام، مراض الناس مساكن. هما يحسبوا باللي الناس اللي يجي représenter الاسلام، ça y est، راه هو اللي بعثوا ربي باش ي représenter الاسلام. ما على بالهمش باللي الناس هذو راهم ماهمش ي représenter الاسلام، هاد الناس راهم يبزنسوا بالاسلام، كيما صحاب اللحيه هذوك اللي يدير اللحيه حتى لهنايا وما يديرش كيف اسمه، يبيع الخضره وما يديرش كيف اسمه le registre de commerce، ها يخوفوا البوليسيه ويخوفوا les contrôleurs de prix باللحيه نتاعو حتى لهنا. هذا السيد هذا كي يدير كيما هكا، est-ce que السيد هذا يعني مواطن يعني مليح؟ هذا هو المواطن اللي ما يسلكش les impôts نتاعو، اللي ما يديرش الاخر، اللحيه ت remplacer كيف اسمه le registre de commerce. C'est comme ça. حتى الناس هذو اللي جايين باسم الدين باش يوصلوا الحكم، كيما جماعه الفيس ولا جماعه حماس ولا جماعه ما هذو كيف اسمه النهضه، هذو كل يبزنسوا بالدين باش يلحقوا ال pouvoir. ولا غالب، كما قلت انا نستعرف باللي غدوه لو كان نروحوا للانتخابات، الذباحين هما اللي راح يحكموا الحكم ويحكموا الحكم. Attention، راهو يحكموا الحكم 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور اذا كثروا. قداش في مصر قداش حكم هذاك كيف اسمه الرئيس اللي انتخبوا عليه نتاع الاخوان المسلمين؟ قداش قعد يا اخي؟ Même pas 5 شهور ولا 6 شهور ودار عليه الشعب كيف اسمه الجيش نتاعو. حتى حنا يحكموها الناس هذو، او كي التسعينات يولي الجيش يتدخل وينحي لهم الاخر، ولا يجيو كيف اسمه les gendarmes du monde، ها ناتو ي bombarder الجزائر، كما قال واحد، يعطيو لهم فرصه باش يرحيو الجزائر. هذه هي لو كان يحكموها غدوه الذباحين نتاعكم، وان شاء الله ما نخليهمش يحكموا، ان شاء الله بحول الله ما نخليهمش يحكموا. حنا صاي ما نخليهمش، حنا ماناش طماعين انا على روحي انايا والناس اللي معايا ماناش طماعين في السلطه، ما نحبوا لا سلطه، ما نقعدوا لا، ما نحبوا لا البلديات، ما نحبوا لا الولايات، ما نحبوا لا البرلمان، ما نحبوا لا الحكومه، ما نحبوا والو. Mais حنا نحبوا que l'Algérie soit un pays démocratique, un pays développé, un pays laïque. نزيد نقول لكم مليح، انا laïque. نحب un pays laïque، ما نحبش بلاد اللي بزنسوا بالدين. الدين لازمو يقعد لله، الدين لله والسياسه كيف اسمه pour les êtres humains. حنا نديرو في السياسه، الدين يقعد في بلاصتو ونروحو نديرو دوله مدنيه. Mais باش تجي تلعبوا علينا كيما في التسعينات، دوله مدنيه باش تجيبوا لنا الذباحين يحكموا الجزائر، ما نزيدوش نخليكم تروحوا في التسعينات. بربي ان شاء الله ما نخليكمش، غير اذا كان الناس تامرت على الجزائر. هذه الغالب، واش راح نديروا؟ ما عندنا ما نديروا. حنا ولهناهم وقلنا لهم ردوا بالكم يا ناس، parce que اليوم هاد الناس كل اللي يقولوا للناس لازمكم تخرجوا ولازمكم هاشتاغ ما نخافش نخرج ما نخافش، alors الناس هادو هما اللي يحبوا يوصلوا الجزائر، يوصلوها للتسعينات bis، فهمتوا؟ يحبوا يوصلوها للتسعينات bis. هذا الناس هذو اللي يقولوا هاشتاغ نخرج ما نخافش، ولا الناس اللي راهي تمانيفيستي في فرنسا، في مارسيل، في سانت اتيان، في هما لاباس عليهم ويديو في les allocations familiales. الناس اللي ما تخدمش خلاص ضرب 4 ملايين جزائريه في يعني l'équivalent كل شهر، يداويو بلاش، يرقدوا بلاش، يحوسوا، يديروا ويخرجوا يهزوا les banderoles قدام السفارات ويحرشوا الناس اخرجوا اخرجوا. يا روحوا انتم اخرجوا، ارواحوا انتم اخرجوا، ما تحرجوش انتم الناس اخرجوا اخرجوا. Pourquoi انتم تحرشوا الناس اخرجوا اخرجوا؟ Parce que انتم بعاد، انتم خاتين، انتم على بالكم باللي درتوا المستقبل تاع ولادكم، c'est normal. على كل حال هذا الموضوع، je ferme la parenthèse. قلت كنت نقرا ثاني في واحد الناس يدافعوا على، كان واحد الائمه قال لك حقا حقا هاد الائمه هذو عندهم بزاف وهما يديو في شهريه قليله ويطالبوا باش يزيدوا لهم في الشهريه نتاعهم ويطالبوا. سنة تشوفوا راهي ايه شتغل نحو، اسمحوا لي، انا ما نعرفش العربيه وما نحبش نعرفها اللغه هذه، ما نحبش حتى نقراها، يعني اللغه طول. اشتغل نحو 1300 موظف كقائمين بالإمامة في مناصب عمل مؤقتة وبأجور زهيدة جدا، وهو ما جعلهم يناشدون وزير الشؤون الدينية لإدماجهم مباشرة من دون قيد أو شروط. سبحان الله، أي مليحة، في المناصب مع مراجعة منحتهم الشهرية لتمكينهم للتفرغ لنشر رسالتهم التوعوية. والله يضحكوا هذو الناس هذو، والله يضحكوا والله. واش من رساله عندهم ينشروها هذو؟ واش من رساله؟ علاش ربي هو اللي قال لهم روحوا انشروا الدين ولا كيفاش هذا؟ يا ربي كما تقولوا انتم على كل شيء قدير. يا اخي ربي سبحانه عز وجل كي اسمه كي عم سيدنا محمد وتوفى ومات وهو ما استعرفش لا بسيدنا محمد ولا دخل الاسلام، هذا عمه. وكيفاش انتم اليوم تحبوا انتم تدخلوا الاسلام بالناس بالذراع، وحبيتوا انتم تنشروا الرساله نتاع ربي بالذراع، وحبيتوا انتم هاد الائمه هذو لو كان في بلاصه الدوله، لو كانت دوله صح، يعني دوله يعني فيها رجاله صح وفينا منها، انا هذه الوزاره نتاع الشؤون الدينيه هذه غدوه والله نحيها، نمدها la santé ولا نمدها l'éducation ولا نمدها كيف اسمه الثقافه ولا نمدها، وما نخليهاش هذا وزاره الشؤون الدينيه. وهذا الائمه كاملين هذو ما قداش اللي راهم ائمه، راهم الاف نتاع الائمه هذو اللي عندهم des postes budgétaires، انا نحبسهم كيما راهم، نقول لهم روحوا طروحوا على رواحكم، من اليوم راكم حابسين، ونحي لهم les postes budgétaires نتاعهم. كيف كيف les postes budgétaires نتاعهم نمدهم الطلبه اللي راهم يخرجوا، اللي عندهم كيف اسمهم، اللي عندهم les diplômes راهم قاعدين des حيطيست، ونمدهم كيف اسمه، نزيد des infirmiers و des infirmières، ونزيد نمدهم الاطباء ونمدهم العسكر ونمدهم الجدارميه ونمدهم كيف اسمه tout corps نتاع les services sécurité. Mais هاد الائمه هذو on n'a pas besoin، on n'a pas besoin، ما نحتاجكمش، خلاص خلاص، نهائيا، خلاص خلاص. وعلاش انا نقول لكم ديروا la laïcité؟ C'est ça la laïcité. La laïcité هي اللي تحمي الدين، وهي اللي تحمي السياسه من الدين، وهي اللي تحمي الدين من السياسه. الناس الغرب، الدول الغربيه قبل حتى هما كانوا يديروا كيما حنا، mais هما فاقوا و ça y est، دوكا c'est fini، ما عادش يطيحوا فيها les pièges هذو. كانوا اخرين مازالوا. دوك نتكلم لكم من بعد على كيف اسمه، على اليوم واش صرا في les États-Unis d'Amérique مع تنصيب الرئيس الجديد. ونقول لكم باللي راهي la laïcité هي الحل. اللي يقول لكم باللي الاسلام هو الحل، هاد الناس هادو راهم ساكن المخ نتاعهم لحولهم فيه دوخوهم وسوداوه باش ما عادش يخموا خلاص. La laïcité هي الحل، ماهوش الاسلام هو الحل. الاسلام نتاع رب العالمين، المسيحيه نتاع رب العالمين، الديانات كاملين نتاع ربي، ما هم لا نتاع الجزائر لا نتاع المروك لا نتاعي لا نتاع واحد. وحنا كاشخاص كل واحد اللي يحب كما قال واحد يكون مسلم يكون مسلم، اللي يحب يكون مسيحي يكون مسيحي. هذا حاجه شخصيه، هذه حاجه تخص الانسان ما تخصش الدوله، الدوله خاطيه. وهذه كما قلت لكم انا واحد النهار، الاسلام دين الدوله، هذه لازمها تتنحى، خاطرش الدوله ما عندهاش ديانه، الدوله ما تصلي ما تصوم، الدوله عباره على مؤسسات. Alors, كاين بزاف les matchs. Pour l'instant, l'OM 0-0 avec Lens, hein, on joue à la 33e minute de jeu. Il y a aussi Real Madrid راهو في دقيقه 36 0-0 مع الكويانو. Donc Real Madrid 0, Alcoyano 0, Cordoba 0, Real Sociedad 2. هادو 3 matchs ملاح اللي تحبوا تتفرجوهم. Donc pour l'instant, l'OM est 0-0 avec Lens. Alors كيما قلت لكم، هذه الديانات هذه مع الدوله راهي غلطه كبيره ولازم تصححها الدوله. كيقول لك في l'article 2 نتاع la constitution: l'islam est la religion de l'État. Article 2 هذا يقول لك باللي الاسلام دين دوله، غلطه كبيره، غلطه كبيره. وانا نقول لكم علاش غلطه كبيره. Est-ce que الدوله تصوم؟ Est-ce que الدوله تصلي؟ Est-ce que الدوله تعبد ربي؟ Non. هذا كل الدولة عبارة على مؤسسات برك، هذا ما كان. الشعب هو l'être humain، هو اللي عنده حق يصلي ولا يصوم ولا ما يصومش ولا ما يتبع الديانة اللي يحبها هو. هاي معليش يا سيدي، احنا عندنا مسيحيين عايشين معنا، مسيحيين أكثرية في en Kabylie، واخرين متوزعين، كان في قسنطينه، كان في عنابه، كان في خنشله، كان في زوي، كان في بزاف مسيحيين يضربوا مساكن، وهما خرجوا من الاسلام وكانوا من بكري مسيحيين، وكون اخرين خرجوا من الاسلام ورجعوا للمسيحيه. رجعوا، علاه نقول رجعوا؟ Parce que الجزائر كي كانت بكري ما كناش مسلمين حتى ندخلوا علينا العرب باش رجعونا مسلمين، رجعونا بالقوه، قتلوا ناس وذبحوا ناس. هذه تعرفوها، ضربة الفتوحات هذه، خاطر هما يقولوا باللي ربي قال لهم روحوا اقتلوا الناس وذبحوا الناس باش يدخلوا للاسلام. وكما على بالكم، ربي سبحانه عز وجل ما يقول حتى الواحد روح اقتل، خاطرش ربي n'a pas besoin لا بيا لا بواحد اخر. لو كان يحب يدير حاجه يديرها وحده. ونروح لكم انا للنبي عليه الصلاه والسلام اللي ما قدرش يدخل عمه الاسلام وقال له ما نستعرفش بك خلاص. ومن بعد يا اخي الناس ولاو قالوا كيفاش هو ما يستعرفش بك خلاص وانت خليته ما بغيت تقتل ولا والو عمه؟ ومن بعد قال لهم نزلت ايه، واش تقول الايه؟ تقول: انك لا تهدي من شئت يا محمد ولكن الله يهدي من يشاء. كي عاد الله يهدي من يشاء، علاه تجيو تقتلوا الناس وتذبحوهم وتسرقوا لهم الذهب نتاعهم وتديو لهم حوايجهم باسم الفتوحات اللي تعيطوا انتم الفتوحات؟ Hein؟ Pourquoi؟ Donc il y a deux poids deux mesures, c'est ça اللي ما فهمتوش في الناس هذو. ربي عمره ما يقول للناس اقتلوا. انا لو كان نحل الكتب السماويه كيما راهم، que ce soit القران، الانجيل، التوراه، نحلهم كيما راهم ونقرا، لو كان نلقى فيها باللي ربي قال اقتل، نقول لهم هذا مش ربي اللي قال، هذا انتم اللي كتبتوها خلاص. خاطش ربي كاش واحد اكثر من ربي سبحانه عز وجل؟ لو كان عنده il va détruire les Américains اليوم، ما يجي يبعث لهم لا جنود، ما يبعث لهم لا عسكر لا والو، يطلق عليهم الريح برك يديهم كل. لو كان عنده يدير حاجه، mais ربي خلى كلش على دار يوم الحساب ربي سبحانه عز وجل. Pourquoi؟ والناس تقول الاسلام هو الحل، هذا الناس غلطه كبيره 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 كبيره. والتوراه والانجيل ما همش تاع ربي سبحانه عز وجل. ولا تحكي لنا الحكايه نتاع شحال هذيك ام واش يقولوا، ام حرفوها. ها على بالكم انتم كي تقولوا محرفوها، الناس اللي كيما انتوما des intégristes، كيما انتوما يهود و des intégristes مسيحيين، على بالكم واش يقولوا على الاسلام ولا لا؟ يقولوا الاسلام هذا مش ربي اللي بعثه، راكم انتوما اجدودكم اللي كتبوه. هذو الناس اللي يقولوا كيما هكا sont des intégristes كيما انتوما. كيما انتوما تقولوا باللي راهو التوراة والانجيل محرفه، كيما هما يقولوا باللي القران هذا ماهوش تاع ربي، راهو انتوما اللي كتبتوه. شفتوا كيفاه l'extrémisme واش يدير؟ Donc علاش حنا رحنا للوسط، الوسطيه، la laïcité، le laïque، الانسان اللايكي، باش ما يغلطوكمش الناس، يقول لك واحد راهو لايكي يحسبوه باللي راهو c'est un athée. Non, le athée وحده ولا le laïque وحده. Le laïque, c'est celui qui ne mélange pas، ما يخلطش الحوايج مع الدين. عنده الدين في بلاصتو، كيما انا. عندي الدين في بلاصتي، في نصلي ونصوم ونخاف ربي، وعندي سياسه في بلاصتها، ما نخلطش مع بعضها. انا شعبان في رمضان، non. هادو هما les laïcs. عندك كانوا les athées اللي ما يستعرفوش، يقول لك ما كان لا ديانه، لا يهوديه، لا اسلاميه، لا والو، c'est la nature. هادو الناس حاجه اخرى، ماناش معاهم، mais نحترموا رايهم، الله يسهل عليهم. حنا ما نجموش نقول لهم علاش ديروا كيما هكا. فينا ثاني حنا في الجزائر ناس des athées، كاين ناس يهود وكاين ناس des athées وكاين ناس مسيحيين، ونديروا لهم حنايا الدوله هي دين الدوله، الاسلام هو دين الدوله. وهذا الناس المسيحيين، هذه الدوله نتاعهم وين هي؟ ما كانش، ما عندهمش دوله. شفتوا الغلطه؟ ونزيد نروح لكم اليوم les États-Unis d'Amérique، باش نقول لكم باللي اليوم حتى les États-Unis d'Amérique راهم غالطين في حسابهم. كي يديروا، كي راح هذا بايدن هذا، انا ما نعتلهمش على كل حال، احنا انا وجهه نظري، هذا بايدن اليوم جاب la Bible وحلف عليها. هذو les Américains حابين يقولوا، وكيما حنا ثاني، حتى حنا حابين نقولوا باللي حنا في الجزائر عمره ما يكون رئيس الجمهوريه مسيحي. Voilà، مادام نحلفوا على القران، ما يصلحش يجي مسيحي رئيس جمهوريه. كون غدوه الصباح يكون عندنا حنا واحد par exemple جزائري مسيحي عايش معنا في الجزائر، ولا عايش ولا كيف اسمه، ولا عايش par exemple في فرنسا، ولا عايش في الامريكان، غدوه الصباح يجي يدير الانتخابات، ها ويربح الانتخابات، مسيحي يجي يحلف على القران. شفتوا كيفاه المشكله وين جهه؟ ولا كيما اليوم سي بايدن، اليوم الرئيس تاع les États-Unis d'Amérique، جا يحلف على كيف اسمه، على la Bible. Imaginons واحد président تاع les États-Unis d'Amérique مسلم، ها يخرج هو مسلم، par exemple كيما اوباما peut-être. كون كان واحد الوقت اوباما، يقولوا باللي لو كان اوباما كان مسلم يحلف على كيف اسمه، على التوراة، ولو كان جا يهودي يحلف على التوراة، ولو كان جا عندنا حنا واحد جزائري ديانته اليهوديه، ها le judaïsme، يجي يحلف على القران. شفتوا كيف الخلط؟ الخلط ماهوش مليح. الخلط يا ناس راهو ما يجيب والو. شوفوا، معظم الدول les pays développés، ils ont instauré la laïcité. الحمد لله، هذه البلدان اللي داروا la laïcité اليوم راهم في مأمن. تروح لفرنسا تلقى les églises محلولين، les synagogues محلولين، les temples محلولين، les mosquées محلولين. واحد ما يتعرض لك يقول لك ما تصليش عندك، بشرط ما ديرش السياسه برك في وسط، كيما حنا عندنا حنا في المساجد. حنا واش وصلنا للتسعينات؟ الذبيحه نتاع 200 الف قتيل، ها والاف، 16,000 ولا اكثر الناس اللي تخطفت لليوم ما بانوش راحوا، والاف نتاع النساء اللي اغتصبوهم باسم الاسلام. واش وصلنا هذا كل؟ هو الخلط ما بين الدين والسياسه نتاع الفيس. هذو جاو قال لك نديروا دوله اسلاميه، هما ما على بالهمش باللي الدول الاسلاميه يديرها الا ربي سبحانه عز وجل. Donc هاد الائمه هذو نقول لهم، انا كون جيت l'État، كيما l'État، نقول لهم يا ناس روحوا، حنا l'État ما تمدش دراهم، كيف اسمه، للناس اللي تصلي، الائمه. الدوله تروح دير تمدهم للناس اللي يخدموا الشعب. هذو الناس اللي تصلي، يا خويا انا ما يحب يصلي يصلي، ما يحبش يصلي c'est pas mon problème، مانيش راح ندخل الجنه. اللي يحب يصلي الله يسهل عليه، ما يحبش يصلي aussi الله يسهل عليه. كاين كما قلت لكم les mosquées، المساجد يديروا des associations، جمعيات، والجمعيات هما اللي يقوموا باش يخلصوا الامام. كي يديروا، منين يجيبوا؟ تقول انتم يجيبوا كل جمعه، كل ولي يديروا ملمه، ديما يديروا الصوارد، كل جمعه يهزوا الدراهم، كل جمعه يهزوا الدراهم، يهزوا الدراهم هذوك. ولكن الناس تمد حتى كيف اسمه الصوارد المساجد. من هذوك الصوارد يمدوهم الناس الجمعيات. الجمعيه bien sûr دير تكون معتمده، يكون عندها bilan، parce que الدراهم لازم نكونتروليهم. ما تجيبليش انا الدراهم تبعثهم للجبل وانا ما على باليش. Donc لازم الدراهم اللي تدخلهم نكونوا على بالنا وين راهم. تسلكوا منهم الامام وتسلكوا منهم الناس اللي يدير النظافه نتاع المسجد، هكذا نتفاهموا. Mais باش نبقاو حنايا الدوله تخلص في الائمه alors que les cadres de l'État راهم يطيشوا لبرا، هذا راهو ماهوش منطقي. Voilà، donc ان شاء الله نوصلوا. كون تشوفوا الجزائر الجديده بدات دير كيما هكا، تعرفوا باللي الجزائر راهي بدات تتعدل. كيما وزاره المجاهدين، انا مانيش فاهم انا les budgets هذو كامل اللي مدوا لوزاره المجاهدين، ويقول لك الناس هذو اللي حاكمين في الوزاره يجيو الصباح يقول لك حنا نخدموا، ما نعرفوش يخدموا. مانيش فاهم واش يخدموا، فهموني برك واش يخدموا. انا ما على باليش، 48 في ولايه فيها 48 مديريه نتاع المجاهدين، وكل مديريه فيها تقريبا 30 ل 40 واحد، مدير ونائب مدير و chef département و chef de service وخمسه ولا سته، واش يقولوا، كيف يسموهم هذوك الكاتبات هذوك ومنا. واش يخدموا برك يرحم والديكم؟ واش يخدموا؟ واش هو le rôle تاعهم؟ واش يديروا برك؟ هذا كل باش يخلصوا الناس اللي مجاهدين اللي كانوا اللي راهم دوكا لهنا هذوك؟ ولا عندنا ملفات اخرين نجمو ندفع؟ حتى انا من ندفع الملف نتاعي، نقول لهم حتى انا مجاهد. والله العظيم غير والله غير ساعات يضحكوا. وزاره المجاهدين ما عندهاش بلاصتها اليوم. هذوك les postes budgétaires هذوك كاملين نحيوه لهم ونمدوهم للاطباء ونمدوهم les infirmiers ونمدوهم la police ونمدوهم la gendarmerie ونمدوهم les pompiers. ها واش لازمنا نديرو. اذا نديرو كيما هكذا رانا رايحين نافونسيو، واذا مازلنا نسيرو في البلاد كيما 62، هذه راهي حاجه غلطه كبيره نديروها وماناش راح نخرجوا منها، on n'est pas sorti de l'auberge. Alors اليوم وقيلا كملنا ان شاء الله. Peut-être نرجعوا ان شاء الله في كانش فيديو اخرى غدوه ان شاء الله بحول الله، اذا فيها d'autres sujets. Mais على كل حال، قبل ما نقول لكم تصبحوا على خير، انا هذا هو كما قال واحد رايي. قادر الناس تكون معايا، قادر الناس تكون ماهيش ما تشاركنيش في واش قلتو. انا لو كون جيت انا نقول لكم الحق، les deux ministères, que ce soit le ministère des مجاهدين ولا le ministère des كيف اسمه، le ministère des مجاهدين ولا le ministère des affaires religieuses، نقول لكم الحق نحيهم les deux ministères. Alors كيما قلت لكم، les deux ministères نحيهم، ما نخليش les ministères نخرجوا الدراهم pour rien du tout، parce que المجاهدين ما بقاش، بقاو حوايج قلال. هذوك ندير لهم même secrétariat ياسر، نخليهم بالك sous le ministère تاع واش يقولوا نتاع soit نتاع l'ANP ولا ال ministère intérieur. ندير لهم les salaires نتاعهم، يفرسيوهم les salaires تاعهم اللي يديو فيهم، enfin les salaires, les indemnités اللي يديهم تاع المجاهدين يفريوهم لهم وخلاص. علاه ندير انايا deux ministères و 48 directions و 48 ويجيبوا لي جماعه بلاش الفتاوي هذو؟ ما نحبوش الفتاوي نتاعكم. الفتاوي نتاعكم كل واحد يفتي روحو، on n'a pas besoin. وهذو الناس اللي تفتي هذو منين جاو؟ هذو منين جاو؟ الناس اللي تفتي هذو منين؟ فهمونا برك منين جاو الناس هذو؟ جاو من كيف اسمه، منين جاو الناس هذو؟ Je sais pas منين جاو. والله العظيم سامحوا لي، يهبطوا من عند ربي سبحانه عز وجل ولا كيفاش؟ C'est pas normal. Donc لازم الناس تفهم باللي la religion الناس اللي قاعده تبزنس بها، راهي قاعده تبزنس ب la religion، لازم يحبسوا. كيما قلت لكم ثاني pour les consulats، les consulats، الاف تاع les consulats محلولين. واش باش يحطوا فيهم صحابهم، باش اللي ما عنده معرفه قال روح consul، راك consul في الهي ولا consul. واش نديروا بهم؟ Même les passeports اليوم راهم يتخدموا في واش يقولوا en Algérie. Donc واش نحبوا حنا؟ Les consulats، consul، vice-consul، adjoint consul، بلاشي les secrétaires وبلاشي نتاع الامن، واش هذو الكل؟ هذو كل c'est l'argent jeté par la fenêtre. هذه هي الجزائر الجديده. اذا حبينا نديرو un pays développé لازمنا نبداو كيما هكا. كان نحبوا نبقاو كيما هكا، نبقاو كيما رانا يسيروا دوكا، رانا ما راش نلحقوا. ومع الاسف كي نهضروا حنا كيما هكا الناس ما يقول لك هذو راهم مشوشين وراهم. احنا ما نشوشوا حتى على واحد، وكيما قلنا لكم ما نحبوش نحكموا الحكم وما نحبوش الحكم هذا نهائيا. Mais حنا نحبوا نخرجوا الجزائر من tunnel. الجزائر دخلت في واحد ال tunnel ما عندوش sans issue وما حبش تخرج منه، ولو كان نكملوا كيما هكذا ماناش راح نخرجوا من هذا ال tunnel هذا المظلم واللي ما عندوش خرجه. Alors je pense que لحقنا اليوم النهايه، ما كانش واقيلا حاجه اخرى اللي باش نقولها لكم، sauf que voilà. Eh bon, la dernière nouvelle تقول باللي بنجامين ستورا اللي حط اللي قال له ماكرون باش يدير لنا projet de loi باش de projet باش يشوفوا كيفاش مع فرنسا باش المياه ترجع لمجاريها ما بين فرنسا والجزائر. كانوا يستناو باش فرنسا تدير تعتذر من الجزائر. فرنسا كما قال لهم ماكرون ما عندناش على واش نعتذروا، ماناش حنا، كما قال ساركوزي، عنده الحق، ماناش حنا اللي احتلينا الجزائر. اللي احتلوا الجزائر يروحوا لهم هما يطلبوا السماح. حنا ما نحبوا لا نحتلوا الجزائر لا نحتلوا بلاد اخرى. حنا نحبوا كما قال واحد، هذا الشيء اللي صرا كامل بيننا وبين فرنسا يبقى ذكريات. يبقى ذكريات مؤلمه كما قال الواحد، mais ما نجموش نجيو حنا قال اسمحونا يا جماعه، خاطر حنا ما درنا والو. كيما عنده الحق، يجي تشوفوا عندهم الحق. Même ساركوزي قال لهم يا جماعه، تطلبوا مني انا نطلب منكم السماح، كيما درت لكم حاجه نطلب منكم السماح tout de suite انا، mais انا خاطي، mais باش نطلب منكم السماح باسم ناس كانوا غالطين وجاو استعمروا البلاد، ها انا مانيش l'avocat تاعهم ومانيش انا اللي احتليت. C'est vrai. Donc, guerre d'Algérie, l'Élysée exclut des excuses, mais envisage des actes symboliques, hein, après la remise du rapport de l'historien Benjamin Stora. Le président Emmanuel Macron avait confié une mission à l'historien Benjamin Stora en vue de favoriser la réconciliation entre les deux peuples français et algérien. Sur ce, نقول لكم قيم ديال هنا، تصبحوا على خير، très belle nuit et à demain إن شاء الله. نفكر غير فيك، جيت في بالي امبارح وتمنيتك معايا، جيت في بالي امبارح وتمنيتك حدايا، طول الليل وانا سهران نفكر غير فيك، طول الليل وانا سهران نفكر غير فيك. ما عندي كلام يوصف شوقي ليك واحساسي، صعيبة نعيش بلا بيك يا اغلى ناسي. ما عندي كلام يوصف شوقي ليك واحساسي، صعيبة نعيش بلا بيك يا اغلى ناسي. حبي لك ما عنده حدود وما عنده نهاية، حبي لك ما عنده حدود وما عنده نهاية. جيت في بالي امبارح وتمنيتك معايا، جيت في بالي امبارح وتمنيتك حدايا، طول الليل وانا سهران سهران غير فيك، طول الليل وانا سهران غير فيك. الله يخلي البعيد يقرب، في غيابك راني عايش معذب. الله خلي البعيد يقرب، في غيابك راني عايش معذب. الله جرحي ما ينفع طبيب، انت يا دوايا، علاجي مني تكون قريب ماشي بعيد عليك.